Coucou mes chéries، مرحبا بكم الناس الكل، صحة صيامكم، ان شاء الله راكم بخير. اليوم في فيديو جديد ان شاء الله باش نعمل مع بعضنا البريكة الحلوة اما بطريقة جديدة. ان شاء الله تكون الطريقة متاعي عجبتكم وراهي ياسر présentable ومحلاها محلاها. نتعدوا للمقادير ان شاء الله. Donc نبداو كيما العادة البنات، اول حاجة بالمكونات باش نعملوا بها ال crème pâtissière نتاعنا. Déjà راني عملتها معكم برشا مرات في الكريب و اما اليوم باش نعاودها في ال recette نتاع البريكه الحلوه. 250 مليلتر حليب، عندي عظيمة سكر فانيليا باش نكهها بالسكر فانيليا، اللي يحب يحط عطرشيه، ما زهر ما ورد، لكم الاختيار بالطبيعه. نستحق السكر العادي حبيبات الابيض هذاك ونشاء. اول حاجة باش نعملها باش نحط الحليب نتاعي في الكسرونه ونحطه على النار، ومن بعد نرجع نخلط معاكم المكونات هذوكم مع بعضهم. حطينا الحليب نتاعنا يسخن، تو باش نتعدوا ل l'étape اللي من بعدها. عظيمة، نستحق عظمه. راكم تنجموا تعملوا الكريمة العادية باكوات نتاع الحانوت، اما اذا كان ماهيش متوفرة الكريمة هذيك بدلوها بالكريمه هذه. باش نحط سكر فانيليا كما قلت لكم، تنجموا تنكهوا باللي تحبوا. مانيش باش نعملها برشا حلوة على خاطر من بعد البريكه باش تتشحر. باش نحط 3 4 مغارف صغار، وراهو يبقى السكر حسب الرغبة بالطبيعة، ال quantité اللي تحبوا عليها انتم تحطوها اكيد. ناخذ ال fouet متاعي ونحركهم مليح. لهنا حبيت نعطيكم معلومة واحدة أخرى، إذا كان ماهوش متوفر نشاء تحطوا 35 جرام فرينة. إذا كان ما عندكمش نشاء راح تجيب الفرينة، أما بالفرينة تطيب أكثر وقت من نشاء، معناها إذا كانت تبدأ تبكبك تخلوها شوية أخرين، معناها راهي مازالت ما طبتش. اما اللي باش تعملوها بنشا كيما الكريمة نتاع الباكو، اول ما تبدا معناها تعمل لك الفقاقيع هذيك معناها ça y est راهي طابت. توا نكمل نركز هذوما ومن بعد نرجعو نحطو انشاء مع بعضنا. Ça y est هذوما ركزتهم، شفتوا السكر نتاعي ذايب وعمل لك الكشكوشه في العظيمة. توا باش نزيد نشا، النشا اللي هو المايزينا، اللي ما يعرفش نشا راهو هو المايزينا، ال fleur de maïs. باش نعمل مغرفه ونص، مغرفه كبيرة. شوفوا انا مغرفتي راهي ماهيش الكبيرة كبيرة، معناها هي مغرفه كبيرة ما ماهيش كبيرة وشوية. ونركزهم توا مليح مليح حتى لين يسخن الحليب. الحليب ما تخلوش لين يفيض، معناها يبدا يسخن، يبدا يخرج في الفار، مازال ما بداش معناها مازال ما بداش باش يفيض. تقصوا عليه النار وبعد نشوفوا مع بعضنا كيفاش باش نخلطوا ال crème pâtissière نتاعنا ان شاء الله. لهنا كيما شفتوا الكريمة هذه حضرت، انشاء تخلط مع العظيمة والسكر وكله مع بعضه. هي البريكه الحلوة الكريمة نتاعها لازم تكون خاثره، والا معناها تكون يابسة باش من بعد كي نحطوها في وسط البريكه ما تخرجش على جناب. Voilà نستنوا الحليب ونكملوا مع بعضنا من بعد ان شاء الله. لهنايا الحليب نتاعي ça y est يسخن، توا بيد نحرك وبيد نصب الحليب باش العظام ما تطيبليش. ماذا بيكم في الخطوة هذه فما شكون يعاونكم. C'est bon، مش لازم نحط الحليب الكل، الكمية هذه تكفيني. توا بعد ما حركتهم نرجع للكسرونه نتاعي. بسم الله. وتوا باش نهزها على النار كيما شفتوها لهنا، نهزها على النار ونبقى نحرك فيها حتى لين تطيب معايا. ما تقصوش على التحريك sinon راهي تكلكع لكم، تعمل لكم كلاكيع. Attention. كيما تشوفوا يا جماعة الكريمة نتاعي حضرت، ال texture نتاعها ياسر محلاها وريحه الفانيا عبت الدار. توا باش نفرغها في حاجة اخرى ونغطيها ب papier film ولا حتى sachet تبدا en contact مع الكريمة نتاعي، ونخليها تبرد le temps نخرجها باش نحشي بها les cornets نتاعي ان شاء الله. هذه هي الكريمة نتاعي، كيما شفتوا غطيت لها الوجه نتاعها ب sachet ولا papier film en contact باش تفاديا باش ما تعملناش كالجلده الفوقانيه. خليها ترتاح وتبرد على روحها. وتوا لهنا البريك والطوابع والا les cornets هذوما اللي باش نستعملهم ما همش كبار، ça va، متوسطين وما همش صغار زاده. لهنا عندي اربع كعبات وعندي البريك، خديت البريكة وقصيتها في أربعة، طبقها على زوز ومن بعد طبقها على أربعة ونقص باش تكون الطريقة هكا. باش نحط نحي هذا، باش نحط ال cornet متاعي لهنا كيما شفتوا ونكبس وندور. وردوا بالكم خاطر كيما تعرفوا ورقة البريك راهي سهلة في التقطيع. ولهنا من بعد باش نسكر بالفرينة والماء، فرينة وماء نخليهم يكونوا معناها كيما العجينة، ما همش جارين وما همش خاثرين، ونسكر بيهم ومن بعد نحي الزوائد هذوما. voilà، طريقة سهلة وبسيطة. توا البنات باش نبداو. حضرت ال matériel نتاعي، ال cornet نتاعي، مقص، نستحق المقص باش نقص به الزوائد، البريك، وهذايا الكولا نتاعنا، عندنا cola naturelle. نبداو مع بعضنا ان شاء الله. كما قلت لكم ماذا بكم تكبسوا، اما تردوا بالكم خاطر كما تعرفوا ورقة البريك برشا sensible. هاب نجي لهنا ونحط وراني حطيت الزيت يسخن باش ما ننساش، ونسكر، وهكا تكون معناها حضرت. سكرتها كما شفتوا. نكمل الاخرين وبعد نمشي نبلوهم مع بعضنا ان شاء الله. هنا البنات بعد ما كملتهم باش نحي الزائد نتاع البريكه ونردوا بالنا لا تتقطع خاطر البريك اللي عندي ياسر ياسر sensible، اقل حركة غلطه يتقطع. نحاول نحيه بالسياسة. باش نخلي ال forme اللي في ال cornet نتاعي. voilà هكا، hop ça y est كيما تشوفوا هكا هذايا ال cornet نتاعي حاضر باش يمشي يتقلى. كما شفتوا اول ما تتحمر نقلبوها، ما نخلوهاش معناها حتى لين تحمر برشا خاطر هي ما فيها شيء، juste حاجتنا باش تتحمر شوية وكهو. هذوما les cornets نتاعنا قاعدين يطيبوا، نخلوهم يستقطروا على papier cuisson، عفوا essuie-tout، ومن بعد باش نحشوهم مع بعضنا ان شاء الله. كما تشوفوا لهنا ça y est كملت نحيتهم من ال moule نتاعهم. عندي لهنا ال sirop ولا كل واحد شنو يسميه، انا راهو لونه متبدل خاطرني عملت منه حاجات اخرى. ولهنا les cornets نتاعي بعد ما غطستهم في الشحور وتشحروا مليح مليح واستقطروا، توا باش نحط الكريمة نتاعي في ال poche à douille ونبدا نعمر معناها نعمر les cornets نتاعي. بالنسبة للكريمه يلزمها تكون باردة مليح مليح. كما شفتوا انا اخترت انه ال texture نتاعها ما تكونش ياسر كاسحه وما تكونش ياسر معناها ياسر جارية. ولا وزينتها شوية بالكاكاويه، بالمتوفر بالعندكم، لوز، فستق. هاني اخترت لكم اليوم الكاكاويه، نتصورها راهي موجودة عند الناس الكل. ومن هنا نحب نقدم تحية لصاحباتي اللي شجعوني باش نعمل لكم ال recette اللي هي طلعت مزيانه وبنينه برشا برشا، ونقول لهم نحبكم برشا و gros bisous ليكم الكل واحدة واحده. et voilà يا جماعه، هذه دبارتي لليوم حضرت، ان شاء الله عجبتكم وان شاء الله تجربوها وتعطوني رايكم. ما بقى لي كان نقول لكم ان شاء الله في فيديوهات اخرين ووصفات اخرين. بسلامه.